9 12 سيمانه. غير الوزير. شنو السؤال؟ عندي 2700 استاذ في الاعدادي اللي ما عندهم استعمال الزمن، وعندي 880 الى 82 استاذ د الرياضيات والفيزياء ما عندهم استعمال الزمن. هادشي راه واحد التحرميات في وزارة التربية. استاذ، بالنسبة للمعلمين، استاذ اللي غيخرج تقاعد 7. هي وزارة التربية الوطنية، استاذ، نقيتي شوية الحق، الله يعاونك. استاذ، والله اللي دخلوا السلام 7 دار علينا. استاذ، هما اللي باقي ما راقبش تحرميات. شفنا اللي قرينا. موالين السلام 7. قرينا الاساتذه. ما عندها علاقة. 10 وصلوا السلام 10 و6، ولكن 10. هذا هو المشكل استاذ، والله ملي غتسمح. 40 عام ديال التعليم وغيخرج الى 130، 40 عام، 100 عام ومناضله. واسمعني نقول لك، انا نجاوب بلا نضال ولا 30 عام. هذه واحد الحاجة اللي عاد اكتشفتها انا 3 شهور هذه، عاد اكتشفتها ملي درنا الترقيات. وانا كنقول لهم الترقية اولا بالاقدميه، ثانيا السلالم اللي كانت مضروره في وزارة التربية الوطنية هي اللي غادي نرقي. كان اكتشف صحاب السلم 7 وصحاب السلم 7 وصحاب السلم 8، هادو هما les anciens combattants د وزارة التعليم، هما ديال les CFI ديال 75 76. CFI ديال الاستاذ التعليم الابتدائي، صافي. ملي جاو مالين الشواهد خداو لكم البلاصة ولاحوكم لتحت. صحتهم. ايوا بصحتهم، ايوا بقيت تما كان. دابا اسمع، ايوا دابا بصحتهم على حساب الدوله، هذه تحرميات على حساب رجال التعليم ونساء التعليم، بصحتهم في الفوضى. هذا الملف هذا فيه 4000 في المغرب، غادي نعالجوه هذا العام ان شاء الله، نرقيهم كاملين. ولكن يخرجوا ما غيستافدوش. الحركه. الحركة استاذ، الحركة. لانه هذا البيطاي واش خير. دابا السلم 9، السلام 9، السلم 9. اكتشفت انه اللي دايرين المظاهرات وداك الشيء هما اللي عاد خرجوا عندهم هادو 3 سنين. اللي قلت لهم سمعوا، انا غنعالج السلم 9 ولكن غنبداو بالقدام، ما عجبهمش الحال، جاو داروا المظاهرات دقدقتهم، مشاو الاقسام ديالهم ورقيت القدام. استاذ، استاذ، من فضلك استاذ، انا عندي الترقية استاذ، عامين استاذ. لا بقى وين مريم، زولي لي الكبوت ديالي، شديتو. فين بعيدة. كاين فرق بين، واسمع، كاين فرق بين الكلام والمدير. دابا حنا نوصل. زيد اختي هاد ال manteau بدل. هذه حاله ما بين deux adultes، ناس كبار. فهمتي اخويا. كاين المعالجة ديالها، وإلا المدير ظلم الاستاذ ما كاين غير التوقيف. وطلب منه. استاذ، انا بغيت المدير عامين ما عطانيش المذكرة استاذ ديال التربية ديال الامتحان، المدير عامين ما عطانيش المذكرة. ما تحتاجيش المدير، انترنت. لا، ولكن كان كيفاش غدير الانترنت؟ عطاو مذكره معاونة ما قال. انترنت. كيفاش غدير؟ يفتح لي انا عندي، نقول لي علاش هادي ما عطيتوش والتليفون خضر ولا في التليفون خضر. سمعوا سمعوا. عجيبة. لانه يرجو ذات سؤال واحد. شحال بالنسبة هذه؟ بغينا ما نسولو، تعال مع الاداره. والو. واسمع اولا 25 عام هذا بيناتكم قديم. المهم عندي انا هذا العام الامتحان ديالكم مطابق على العمل اللي كدير، ماشي يسولوك على فين جا البناء ولا فين ولا الشعل اللي لقيت ذاك العام لقيتهم دايرين النيابة على صحاب الكفر ديال النيابة هما كمل كلهم صحاب النيابة هما اللي وحنا الوزارة حنا مساكين عندها علاقة هذا الشيء. هذا العام اولا الامتحان كيطبق على المهمة اللي كتأدي. انت بعدا مخبعه. استاذ قلتي لي شنو ندير؟ هذه عامين ديال عامين استاذ هذه شحال سمعت؟ الارشيف مليانة ال bibliothèque nationale. واش غالي هو نقري ولاد المغاربة. استاذ شنو الحل؟ استاذ شنو الحل بالنسبة لي؟ الحل بالنسبة لي هذاك المستمر كيفهم هذا الشيء هو اللي قراني انا. استاذ عافاك ما نعرفش نجاوب. وانا شنو الحل ديالي بالنسبة لهذه؟ ديك النقابات ماشي انا ولكن الكمبيوتر. بالنسبة لهذه سي معمول، بالنسبة لهذه سي معمول ما نعرفش اللي ما نزوج انا اللي ندافع عليها. لا سول يوسف، خبير جاوب فورا. بارك الله فيك. راه اتفقنا مع المدير غنديرو كذا اجي اجي انت مناضله قديمة. لا ما سخطوش. شوف انتوما دابا راه صورنا بلاتي بلاتي صورنا قبل ما لا ما كاينش. خواتي بغات تغدى. لا ماشي ديري l'appareil ديال هاد السيدة هادي. ها هي هاد الاستاذة هادي. ضربنا خاي ضربنا. اخواتك عيطوا.